الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. رؤية الخمار الأسود علامة على المعاهدة والاتفاق مع الشريك في الواقع، والله عز وجل أعلى وأعلم. ورؤية لبس الخمار الأسود في المنام علامة على الذل والهوان في الواقع، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما رؤية لف الخمار الأسود على الرقبة علامة على الاتفاق مع الشريك على الخير، والله عز وجل أعلى وأعلم. رؤية الخمار الرمادي علامة على الخوف والوحدة في الواقع، والله عز وجل أعلى وأعلم. رؤية شراء النقاب الرمادي علامة على صرف الأموال بغير فائدة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما رؤية لف الخمار الرمادي على الرقبة علامة على المرض الشديد والأزمات الشديدة في الواقع، والله عز وجل أعلى وأعلم. كذلك الخمار الوردي في المنام يدل على الرومانسية والعاطفة المؤقتة للرأي، والله عز وجل أعلى وأعلم. ورؤية النقاب الوردي في المنام علامة على دخول علاقة لا تدوم طويلا، والله أعلى وأعلم. وخلع الخمار الوردي في المنام علامة على خيبة الأمل في العاطفة، والله أعلى وأعلم. ورؤية لبس الخمار الوردي للعزباء علامة على إعجابها المؤقت بشخص يزول مع خيبة في الأمل، والله أعلى وأعلم. ورؤية الخمار الوردي للمتزوجة علامة على الخلاف مع زوجها في بعض الأمور، والله أعلم. أما رؤية لبس الخمار الوردي للمتزوجة دليل على مشروع تنال منه المال ولكنه لا يدوم، والله أعلم. وقيل لبس النقاب البني علامة على التفوق والنجاح بالعلم والعمل به، والله أعلم. ورؤية الخمار البني للعزباء علامة على حضور مناسبة أو فرح، والله أعلم. ورؤية لبس النقاب البني علامة للعزباء علامة على العلاقة القوية، والله أعلم. أما الخمار البني للمتزوجة علامة على حملها القريب بإذن الله. ورؤية لبس الخمار البني للمتزوجة علامة على سعادتها والنجاح في عملها، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. صحيح الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات وهو بريء من الكبر والغلول والدين دخل الجنة. صحيح الإمام الترمذي. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما لم يتحاسدوا. أخرجه الإمام الطبراني. ذكر الشؤم عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن كان الشؤم في شيء ففي الدار والمرأة والفرس. صحيح الإمام البخاري رحمه الله.